هذا هو جبل أحد. جبل أحد يبعد عن الحرم النبوي 4 كيلومتر، يقع في شمال المدينة المنورة. يرى المسلمون أن جبل أحد يحبهم ويحبونه، لما رواه الصحابي أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هذا جبل أحد يحبنا ونحبه، كما أن المسلمين يرون أن الجبل من جبال الجنة، لما رواه أبو عبس بن جبر الصحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جبل أحد يحبنا ونحبه وهو من جبال الجنة. وروي البخاري عن حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقراطين، كل قراط مثل أحد. ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإن